وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم قال لا عاصم اليوم من أمر الله. قال لا عاصم اليوم من أمر الله. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. قال سآوي إلى جبل يعصمني
فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود. وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. أحكم الحاكمين. أحكم الحاكمين. أحكم الحاكمين. أحكم الحاكمين.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. فلا تسألني ما ليس لك به علم. فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.